بعد ما شفنا في الفورماسيون اللي فاتت الداتا بايندينج، وشفنا معناتها الانترودكسيون على الانجولار. باش نحاولوا نابليكيو اللي تعلمناه، باش نعملوا ابليكاسيون كالكولاتريس، باش نحاولوا نحطوا اللي تعلمناه الكل في الفورماسيون اللي فاتت، من داتا بايندينج، من ايفنت بايندينج، من سترينج انتربوليشن. دونك هذه الريزلتا اللي باش نوصلوا لها. باهي تعمل الكالكولاتريس، تعمل لاديسيون، وتعمل ريزيت، وتعمل سوستراكسيون، وتعمل ملتيبليكاسيون، وتعمل ديفيزيون 8 على 4 2. دونك هذه هي الريزلتا اللي باش نوصلوا لها. دونك نبداو نحضروا اليو اي نتاعنا وبعد نعملوا اللوجيك. دونك نمشيو الدوسيي htdocs نتاعنا، نحل الترمينال هنا ونستالي un nouveau projet à l'aide de commande ngnew الفولدر اسم البروجي. دونك انا خاطر نستعمل في ال nvm، خلينا نشوف ال nvm use الفيرسيون 16. اوكي دونك ng new نسميه calculator angular entrée yes css yes. نستناو شوية. هنا اكمل. نمشي ندخل cd calculator angular. لين نحلو البروجي متاعنا في Visual Studio. دونك تحل البروجي متاعنا، ندخلوا للSRC تحت app، ولهنا نمشي نحلو الترمينال. لانسي ونعملو ng serve، لانسي والبروجي متاعنا. استناوي حتى لين يبلدي. نكمل نحلو البروجي. دونك البروجي نتاعنا تحل. بون ديريكت نمشيو نستاليو البوتستراب كيما عملنا في البروجي اللي فات. npm install bootstrap. استناو حتى لين نكمل. اوكي كمل. ومن بعد نمشيو نحلو الانجولار دوت جيسون. نلوجو على ستايل، نزيدو على هنا. اوكي ومن بعد نمشيو للكومبوزون تاعنا. لهنا قلنا شاك كومبوزون عنده فيشي CSS، وعنده فيشي، وعنده فيو، وعنده فيشي تايب سكريبت نتاع اللوجيك نتاعو. باش نبداو في اليو اي.
ندخلو نفسخو هذا الكل ما حشناش بيه. دونك باش ما نطولش عليكم، عندي ال HTML حاضر متاع الكالكولاتريس لهنا. جست نفسر لكم لهنا. عملت ان تيتر في ابليكاسيون كالكولاتريس وحطيته في وسط كونتينر، عطيتها بوردر وعطيتها بادينج وزدتها الكونتينر ستايل في السي اس اس نتاعها. ومن بعد الانبوت نتاعي باش يظهر فيها النوامر، عطيتها input type text وعطيتها id. ومن بعد درو اللي تحتها باش نحط فيه لي كنترول نتاعي، لي بوتون كيما ترى لي هنا لي زوبيراتور داديسيون سوستراكسيون النوامر. عملت درو وبعد عملت كولون دو 10 حطيت فيه لي زوبيراتور، حطيت فيه لي نيميرو. ومن بعد عملت كولون اخر دو فيه بوتون، فيه البوتون تاع سوستراكسيون وفيه البوتون تاع الكالكول الايكوال تاع ليغال. دونك نمشي نشوف لهنا، نمشي نشوف بون نعاود باش تظهر لي الريزلتا. نمشي نعمل كنترول سي، نمشي نقص على نجي سيرف، نعمل كنترول سي ونعاود نلانسي نجي سيرف مرة أخرى، نستناو حتى لين يبلدي. دونك كمل هنا. جست باش نزيدو شوية ستيل CSS. دونك نمشي نحلو الفيشي نتاع CSS نتاعنا في الكومبوزون كالكولاتريس نتاعنا اللي هو هذا. جست نمشيو نزيدو لي كلاس نتاعنا. الداتا انبوت هذه نتاع الانبوت تكست نتاعنا، تكست اللاين باش يظهر الكتيبه باش تظهر على اليمين. الكونت ستايل اللي وريته لكم من بكري عطيته ويدث وهايث وعطيته مارجين باش يظهر في الوسط. البوتون ايجال عطيته هايث وويدث وعطيته مارجين. ولي بوتون الكل خاطرهم مربعين عطيتهم ويدث وهايث وعطيتهم مارجين باش يبداو اسباسي شويه على بعضهم. دونك نمشي نشوف لافيشاج، نلقى لافيشاج نتاع الكح، اما شنو ما الكنترول لوجيك نتاعي مازال ما يخدمش. لهنا باش نمشيو نبداو نزيدو في اللوجيك نتاعنا. لهنا بار اكزومبل حاجتنا باش نكليكيو على ان نيميرو بار اكزومبل، يظهر لنا يظهر لنا في الانبوت نتاعنا. شنو باش نمشيو نعملو؟ نمشيو نحلو الفيشي نتاع ال HTML، نزيدو فيها، نزيدو نختارو الانبوت، نزيدو فيها نحطو value، نحطو value equal 0 ونتفقدو نقاود زاد. دونك الفاليو نتاعنا هذايا بار property binding، حاجتي بيه باش ياخو بار property binding، حاجتي بيه باش ياخو اشاك كليك على ان نيميرو ولا على ان اوبيراتور باش ياخو الفالور نتاعو. دونك لهنا نعملو property binding ونسميه لهنا ان property اسمها input value. اوكي نفس البروبريتي هذيا نسجل
نمشي للفيشي للكلاس نتاعي لوجيك تايب سكريبت، نمشي نفسخ هذايا ونعمل input value equal 0. اوكي نفس الافيشاج لهنا. جوست باش نمشيو توا نعملو ان ايفنت بايندينغ دو تيل فاسون كي نكليكي مثلا على ان نيميرو، باش نكليكي لهنا على ان نيميرو باش يظهر لي ياخذ لي الانبوت فاليو هذه يبدلها ويحطها في البر بروبرتي داتا بايندينغ، يحطها لي في الانبوت نتاعي. دونك نمشي لل HTML نتاعي. دونك لي نيميرو اللي عندي نزيدهم لشاك نيميرو نزيدو ان ايفنت بايندينغ كليك على شاك كليك، على شاك كليك باش يكزيكوتي فونكسيون اسمها get number. اوكي والنمبر هذا اش ياخو؟ ياخو النيميرو اللي احنا فيه. مثلا توا نحنا في النيميرو 7، دونك باش ياخو كوم بارامتر يعديلو السات. اوكي دونك نفس العملية للنوامر الكل. البيت البيت 9 4 5 6 1 2 3 نعمل اسباس. دونك لاني هذه تاخد 8. دونك باش نعمل بوز نمشي نبدلهم الكل وبعد نرجع. دونك بدلتهم الكل سجلت. توا باش نعمل نمشي للجيت نمبر هذيا الفونكسيون جيت نمبر، نمشي نعملها الابرياسيون نتاعها في الكلاس نتاعي في اللوجيك. دونك نجي لهنا نعمل get number باش تقبل بارامتر اللي هو داتا نحسبوه دو تيب اني، وشنو هو باش تعمل؟ باش تاخو الانبوت هذيا وتبدلو بالداتا. دونك this البروبريتي نتاعي input value equal data. اوكي نسجل نمشي نكزيكيتي شنو نلقى؟ نمشي نحل لانسبيكت ما عنديش ايرور. نمشي نرجع نثبت اش عندي لهنا. دونك عندي ايرور لهنا في عندي الايرور لهنا ما سكرتش الكود. اوكي نمشي نزيد لهنا. اوكي نرجع نثبت نلقى الكالكوليتريس نتاعي تخدم، الايفنت بايندينغ نتاعي يخدم. دونك توا باش نمشي ناخذ لي زوبيراتور. دونك بالنسبه لي زوبيراتور
نمشي كيما عملت الجيت نمبر، نعمل فونكسيون جيت اوبيراتور. نجي لهنا بالنسبة لهذيا نكوبي هذيا هي بيدا، كوبي لهنا البلوس، ولهنا وليو جيت نمبر نعمل جيت اوب. اوكي جيت اوب، لان بالنسبه للاوبيراتور هذا اللي باش نعديه بكم بارامتر بلس. الاوبيراتور الثاني الموا، وثالث ملتيبليكاسيون. دونك لهنا موا عندي الاوبيراتور الاخراني اللي هو السوستراكسيون. اوكي، وعندنا لوبيراتور لو بوان هذا بوان. بالنسبه للزيرو نسيت ما حطيتلوش الوحده نتاعو، الجيت نمبر نتاعو الفونكسيون نتاعو لهنا زيرو. نسجل ونمشي للفونكسيون تايب سكريبت نتاعي، ونزيد الفونكسيون get operator get op. لهنا الاوبيراتور نتاعي كيف باش نعديه كم بارامتر. واما لهنا عندنا بروبريتي اخرى نسميوها op equal data. نمشي نسمي البروبريتي نتاعي اللي هي private. باهي، ولهنا سميناها الفونكسيون get op. نمشي نسميها لهنا get op. كي توا عديت البارامتر نتاعي، عديت لي بارامتر نتاعي. كيفاش توا باش نعملوا الكالكول. الكالكول كله باش يتم في وسط الجيت نمبر. نمشي لهنا مثلا اذا كان نحب نعمل اديسيون، نمشي نتشيكي if this opérateur op égal plus نعمل اديسيون اللي هي كيفاش نمشي نزيد انوتر بروبريتي اللي نسميها result. اوكي، دونك اللي هي لان كيفاش باش نعمل الكالكول نتاعي، نعمل this point result equal this point input value اللي هو الريزلت اللي موجودة في الانبوت فاليو اللي في الانبوت تكست نتاعك، ونزيدوها النيميرو اللي عديته في الداتا. النيميرو اللي عديته في الداتا لهنا اللي خذيته اللي جيت نمبر هو دو تيب سترينج. دونك لهنا لازمنا نعملوا له لازم نحولوه، نعملوا كاست للتايب نتاعو ودو نمبر، ونحطوا الداتا في وسط، خاطر الداتا عندنا دو تيب سترينج. اوكي، if this dot op égal plus ok
شوفوا المشكلة نتاع شنيا. الاو بي مش زيرو، الاوبيراتور دو تيب سترينج لهنا نسجلو. اوكي دونك نمشيو لهنا باش نعملو باش ناخذو الريزلتا من باش ناخذو الريزلتا من بعد ما نكليكيو على البلوس. مثلا هنا باش نمشيو مثلا باش نعملو سيت بلس سيت باش نكليكيو على ايجال. لهنا لازم نعملو الكالكول متاعنا. دونك البوطون ايجال هذا لازم نزيدوه ايفنت بايندينغ ونعديو له فونكسيون. اوكي دونك نمشيو لهنا نمشيو للبوطون ايجال نزيدوه event binding click égale calc. اوكي نرجعو توا للتايب سكريبت نتاعنا نزيدو الفونكسيون calc. دونك فونكسيون calc نتاعنا اش تعمل؟ تاخذ الانبوت فاليو input value equal this dot result. والريزلت نحنا منين كلكلناها منين خذيناها؟ كلكلناها لهنا في الفونكسيون get number. دونك لهنا ما عليه الا this input value معناها بر property binding يفيشي لنا في وسط الفاليو يفيشي لنا الفالور نتاع الريزلتا اللي هي نحنا كلكلناها لهنا في وسط الفونكسيون get value. دونك خلينا نسجلو نمشي مثلا نعمل set plus 7 plus 8 égal لهنا قاعد يعمل في concatenation. دونك لهنا مش حاسبها على اساس انها نمبر. نمشي نشوفوا علاش المشكله هي. دونك نقرا الكود متاعي. دونك لهنا نمبر this input value equal this result. هنا ياخذ فيها الداتا كما قلت لكم يعدي فيها كوم سي string. دونك هذاك علاش راك عملت كونكاتيناسيون تاع دي شين دي كاركتير. دونك لهنا لازم نعديها نحولها number. نعاود الحساب نتاعي 7 مع 8 عطانا 15. دونك صحيح. و كيما هكاكا نمشيو دو تيل دو ميم فاسون للبلوس للموان للفوا للسوستراكسيون. دونك لهنا نمشي نعمل موان لهنا نعمل موان نمشي نحط لهنا سوستراكسيون. نعرف اللي هنا لازم نعملوا التشيك على ديفيزيون بار زيرو مي لهنا كيما قلت لكم الاوبجيكتيف نتاعنا مش إن باش نصنعوا كالكولاتريس بقدر ان لازمنا نشوفوا البرانسيب نتاع اللي شفناه في الفورماسيون الاولى. لهنا نحطوا الفوا. اوكي دونك نسجلو نمشيو نزيدو نشوفو نعملو 4 موان 2 6. لهنا الريزيت مازلنا ما عملناهاش. خلينا نكملو نتستيو. لهنا خلينا نمشيو نزيدو الريزيت. اوكي الريزيت نتاعنا نمشيو
هذايا البوطون هذايا نزيدو ايفنت بايندينغ، كليك ايجال ريزيت. اوكي نمشي نزيد الفونكسيون ريزيت. الريزيت هي this point input value equal 0 C2. مش نتستيوها. دونك نحط 8 على 6 equal. نمشي نعمل ريزيت ترجع لي للزيرو. دونك توا الكالكولاتريس نتاعنا تخدم. شنو مازال الفيرجول هذا كيفاش باش نزيدوه؟ كيف كيما عدينا الاوبيراتور لهنا نمشيو نعديو الاوبيراتور فيرجول، نحطو بوان. اوكي نمشيو ونقولو اذا كان فما فيرجول this input value equal لهنا الفيرجول ولا بالفلوت. دونك نبارسيوه فلوت، نعملو بارس فلوت، نحول الفلوت لل this input value propriété متاعنا this input value اللي عنا موجودة ديجا في وسط التكست input متاعنا. نعملو لها concatenation مع البوان بلس data. إذا كان ما فماش الفيرجول else ترجع الريزلتا العادي اللي هو هذا. سيتو تستيو الابليكاسيون تاعنا. نمشيو نحطو مثلا 8,5 moins 2 عطينا 6,5. دونك شفنا كيفاش الابليكاسيون تاع الايفنت داتا بايندينغ، البروبرتي داتا بايندينغ والسترينج انتربوليشن، كيفاش نعملوا سامبل ابليكاسيون صغيره كالكولاتريس. دونك نتقابلوا في فورماسيون اخرى. باي.